نهلاو أن هلاو زيغاتاتان نموحاس كل عينة زوار كوينات عتيقة وترو أب تتنقريات طويلات تبهال الله إسرائيل لومي أب ودق تليتي أب لعلي نيكولوساو مدبرات إيرانن كأند تمارا مرتتهاجرن علامة زقبرو أو تات متقعتات كم زكايدة يقلص له بخالق وغن نزي كبيد كسارة أنا قدت إيران عصفيتاو سقومتي درونات موساد كم زجمرتن قدما منستر إسرائيل بنيامين نتانياهون نجزيو ناب زي تفلت أبوتا خمز قعزون مربب حبريتا الجزيرة يقلص له ازي فخمنا بلز الحاد قول حوي دنجت فندقو أب زواما خلاي مبرا توسخ قلولاون قوسن كيف تردما بزوحات وغنات شاغلوتاتهم يقلص له نحناون حدش ملكا ان حزز خيد زلو كوينات إسرائيل إيران زملكت حادث أبصاب بخمز ملكوعنا بخاتكم كنا قربنا حاضركم ناتنحو أقدمنا جن وانا حبريتاتات المركاب نتشانلنا تارجت ميديا سابسكرايب مقبار أي ترسو إلنا كنزخ آخركم نفتو هاجر إيران نيكولار كفرئه بوشت أو عقمي نوشت أو صعتي بعلي كمالي إزب الحساب دحر مجمعنا أبا مانجو إيران إسرائيل زنبر حرفا فركب كابز خف أنابز قردم رحو إذن هاجرات ننحل حدن كتاقاقعا إلوان أبا نيكولاس أو صعات إيران عزوز الوالو مستوهلو الكسابات كقنصالي يوم ترأيهم ولكن إيران نا إسرائيل أبا حموش تجنبارات اتخاء حيلا بتاتينكا نايم الدخام استراتيجي بسفي حد سرحلو خمزة لازق اللز انتخونا خننبر نقشتو هاجر إسرائيل أبا غازان حماس الداخمة أبا يمن نزركو عطوات حوتي بدرونن كبرت بالستيك ميسايلات هتقعا كاب إيراق نزبقسو إسلاما وحورة شعا نزبهلو بإيران زرقفو حيلتات دنسيسا أب إسرائيل 4 دما نتن 4 عمت سقات إسرائيل كونو تصنحه هيزب الله زبهال بإيران زرقف عطو قجل دماسيسا نمراحيقو حسن ناصر اللحون أب مأخل تهران كتقتلو خيلايا إسرائيل نتومنا يوكلنا خوينات إيران بخمز ملكعو أب زبر عناتو اللقوانجن نزوم زفنا ولازنا ورمتقعتها تبرعنا حزي نبتس أرمتقعت استسقاقرة تمثل Live with breaking news coverage on News Nation, an extraordinary بمسارة زي لومي شديش سنة كلتشحن 10 عمت مرات حيلا أير إسرائيل أستاد 300 نفر تقينات 7 البودرونات أوش تجزئات إيران بمتاو قبل على حادمية علاماتات سفيح متقع تكايدو له كم مجلسي أفنيا سراويت مكل خال هاجر إسرائيل برغادير جنرال إفي دفرين هاجرو فلما نسأل نفر ترادار سرعة مكل خال ميسايل إيران بدرونات بمعناو أبرأس نيكولوساو مدبرات تا هاجر سف زيو المتقع خمزة وردتيو قليسو زلو بمسارة مجلسي أفنيا سراويت إسرائيل نحرر خوينو قدامي منستر بنيامين نتانياهو إسرائيل نتي ناتاز نيكولاس هاو مدبر إيران زبال زلع على تكال كم زعنوتون شديشت وسنت تمرامر اتناقطة كم زغنسألتنيا قريس أزلا بزي تغتاتالن تنفاسي هبن متقعتي درونات إسرائيل هاجر إيران قول فتولم مرحتا زسانت كوينا كابزي أتوم دما وانا أزاز فولي حيل إيران وانا أزازي تأمر وفر إيران نبر حلافة كال أتوميك بومب تهاجر وانا أزازي حيلتات عطوغات إيران أرمد فورس أبي استفلالو نيكولاراوت أباتات ساينتيستات كوينوم زمرحو كأند تمرامر تتهاجر قداي تقنص على خوينوم اللو كابز حليفو إيران نقندنا وطان نيكولاراو مدبر تهاجرون متقعت 5 وردتو اللو إذن الجرزلو نازو سعبو بفلاي دقفت إسرائيلا محرابوان هاجراتن إزي نا إسرائيل لوم ليت استخايدة متقعتي وق أقدم كان متراف استقبرة عوت واتادراو سرحيت كبلاد ما يقلص أولوا Live with breaking news coverage on News Nation, an extraordinary evening and morning in the Middle East. قداي ترقاقام متقعتي هاجر إسرائيل تخون زلا إيران عطفيتاو قبر ملسنا مهاب تشاباشب مهلوا أبز قلص ألو وان نتي تمال فرق ليت زبزحا كبيد 7 نواتاون كسارا سعبو لومي أستات حدميت زا أخلا درونات ناب إسرائيل لإخا متقعتات مفتزعما أب كواتار زمدبرو أبا تلفزيون الجزيرة زبزيبولو
በተስተፈጸመ ናይ ድሮናት መጥቃዕቲ ስግኣት ሓደሮም ቀዳማይ ሚኒስተር እስራኤል ቤንያሚን ኔታንያሁን ንግዚኡ ናብ ዘይተገመተ ቦታ ከይዶም ኣለው ክብል አልጀዚራ ጸብጺብሎ حقنت حبريتا زملكت كابت تكال وصائي ولا እኳ ዘረጋገጹ አካል እንተዘይሃለወ ኢራን ነቲ ትማል ዝበጽሓ በ100 ሚሊዮናት ዶላራት ዝበጽሕ ክሳራ ሱቅ ኢላ ክትሪኦ ያይልካ ግን ዝሕሰበ ይኮነን እንተኾነ ኣብ ስርዓተ መከላኸሊ ሚሳይላታን ኣብ ጥንኩር ወታደራዊ ቁመና ኣነት ተኣማመን እስራኤል ሕዝውን ሓይል ምክልኻላ ኣብ ተጠንቀቕ ጌራ ኣብ ሰማያት ተሃገር ዝኾነ ይኹን አካል ከይበርር አጊዳ ሰራዊታ ኣብ ተጠንቀቕ ጠጠው ክብል መምርሕ መሐላሊፋላ We can confirm Israel is launching a series of preemptive airstrikes against Iran right now. Explosions reported in the capital of Tehran. مباركس فتوات خطاتلت مبارك تارجت ميديا نلومي نتلعول تخرات زرخبة نبوركز والوغنات أبا شاقلو تأتيو زركبن متقعت إسرائيل أبلع لإيران عزفيتا تاقر كما يكخوين زبل سقاعة زبلكت بخمز ملكعو نابخاتكم مغربنا عمدلواتنا نزلوكم حسابكونا خنا زريتو أبا كومنت بوكس أمتقلنا بمبال نايلو مدلواتنا بزينا خنزازم سلام